عينتين بمطعم. يا تفضل تزقنبين، المنيو قدامنا بي اكلات عربية ومفهومه ونفهمها، تعيفن تروح تختار السوشي. اريد سوشي. شنو؟ ما سمعت. سوشي اريد. شنو سوشي؟ يعني شنو؟ ليش تشاقيني الشقه؟ يعني مو وقت شقه، وقت اكل. ايش بيك؟ اريد سوشي. السوشي شنو هو؟ هو انت مو سوشي سوشي، ما افتهمت اللغه. سوشي بويا، انت منو؟ مش تريدين من حياتنا؟ ما تزقربين كباب، دجاج، مندي، اكو فلافل عندهم، شو اكو صاج، اكو همبرجر، اكو فلر. سوشي شنو هذا؟ شو ما انت ليش ما ترجموش قبل ما يطبوش للحدود؟ البضاعة مضروبه، جايبين بضاعة مضروبه، انت تريد تزقنا بسوشي. وين قال شاي السوشي؟ عود بعدين الاخير طلع سمك مقوقع. انت ما تقولين انا ترى ايش بيه السمك الحرش؟ بيش مقصر؟ هاي تالت اللي يتابع كوريين من الله وباي.